L'équipe، السلام عليكم، فارس اوتوسكان toujours يحييكم دائما وابدا. مرحبا بكم، اي معلومة toujours نحبوها نشاركها معكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. جانا هذا TP moteur la 90. شوفوا، قال لك عندي fumée noire، عندي manque tirage. قال لك خويا قالوا لي débitmètre، بدلت débitmètre. قالوا لي عندك capteur de pression، شنو هي؟ بدل capteur de pression. L'équipe لا علينا، ولينا نقولوا قالوا بدلوا له، ما بدلوش. قال لك اخويا ما تهدرش، ندخلوا نشوفوا تعليقات اخويا ولا حدث ولا حرج. يقول لك ما تهدرش اخويا، انت خدمت خدمتك اخويا، ما تهدرش، ما تقولش على اللي يبدل واللي يا خويا. اللي ما يشتيش الخسارة اخويا، ما هذه الخسارة ما يرضاها لا ربي سبحانه ولا العبد. انت تشتيها في طوموبيلك، ترضاها في طوموبيلك تخسر à chaque fois ما يلقاولكش ال problème؟ قاعد تبدل في les pièces pour rien وال problème تاعك قاعد نفسه. ولينا نهضروا ونخافوا، اقسم بالله خوتي غير ولينا نهضروا ونقدموا نصائح لوجه الله عز وجل نلقاو رواحنا غالطين. تدخل الناس في ال commentaires تهضر لك واحد الكلام اخويا ويقعد يجرح في القلب. لا علينا، هذا ما بدل والو، نديروها ما بدل والو اخويا. ها يخسر، ترضاها لروحك تخسر débitmètre ب 700 و capteur de pression ب 400، 1100، قاعد لك le même problème. ومن بعد يقولوا le turbocompresseur تاعك ماشي gonflé مليح، عنده fumée noire l'équipe وعنده tirage ما كانش. Voilà، عملنا diagnostic l'équipe، صح ما يخرج لنا حتى problème، بصح خويا لازمك تطلع les mesures de paramètres. مادام ما خرج لك حتى problème لازمك دير les mesures de paramètres. درنا les mesures de paramètres l'équipe، لقينا ال EGR تاعو هي اللي ماشي تفونكسيوني exacte، قاعدة في position واحدة واللي هي ouverte. كي تبقى position ouverte donc راح تبروفوكينا la pression تاع turbocompresseur، وراح تطيحنا في ال mode dégradé ويطيح لنا manque tirage ونلقاو fumée noire في l'échappement. Voilà l'équipe، الحل الوحيد والحل الانسب والحل المناسب في المكان المناسب هي la suppression تاع ال EGR. كاين الناس راي à chaque fois تسال على la suppression تاع l'EGR هذو. كاين اللي يجيب قناعته الخاصه، يكون مطلع bien ومتفرج les vidéos تاعنا ويجيب قناعته الخاصة يقول لك دير لي la suppression. كاين اللي يجي يقول لك اخويا من هضرة القهاوي تاع برا وتاع الجامعة هذه، يقول لك تسيبريمي l'EGR، دير لها la suppression او يكولي لك الموتور وتنقص لك في ال tirage وتاثر لك على الموتور. اخويا احنا باذن الله تعالى كون ما كونفيرميوش من حاجة 100% باللي بربي ان شاء الله ما تكون حتى اعراض جانبيه بعد la suppression، ما رايحين نابليكيوها في ال véhicule. L'équipe باذن الله ديروا la suppression تاع ال EGR كيما رانا نشوفوا اخوتي، ديروا له la suppression تاع l'EGR يتهنى من المشكل تاع ال tirage، تولي بربي ان شاء الله tirage لاباس عليها، يروح له ال fumée noire باذن الله عز وجل. وخلي خويا يقعد في القهوة مجمع ويقول la suppression يضر وما تضرش، وانت اخويا اقسم بالله غير قاعد في القهوة لا تسمن ولا تغني من جوع، قاعد تهضر علاه اخويا هكذا. كي دير هكذا تروح تنصح في ناس وانت ما على بالكش بصحة المعلومه، دوك الناس يبقاو يخسروا pour rien وما يلقاوش le problème. وهو حلها وباذن الله السيد عنده la suppression، حنديروا la suppression يتهنى من المشكل هذا carrément باذن الله تعالى، ما يكون حتى ضرر على المحرك. خويا la vanne EGR راهي recircule gaz d'échappement l'équipe، راهي تعاون على جال l'antipollution. حنا نحيوها ما عندناش la pollution خويا وما طيحناش في ال mode dégradé ويروح لنا ال fumée noire باذن الله عز وجل. هضرنا بزاف l'équipe، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. وقبل ما نروحوا la suppression، la suppression راهي تكون mécanique et électrique، ما راناش نسيبريميوها électrique وحدها parce que كي تقعد ميكانيك راهي تبقى تفونكسيوني. حنا سيبريميوها ميكانيك ونعاودو نسيبريميوها électrique ما عادش تكزيستي carrément. التوفيق من ربي سبحانه باذن الله تعالى. اسعد الله مساءكم بما يحبه الله ويرضاه. ان شاء الله l'équipe تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو، وسامحونا على الاطالة وعلى الهضرة بزاف، الله غالب l'équipe. بارطاجيو le maximum l'équipe تعم الفائده. اللهم صل وسلم على رسول الله.